بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحمنا يا رب. الله الله. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم اللهم اهدنا واهدنا. الله الله. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. الله الله. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان كنتم صادقين. الله الله. الله أكبر. الله الله. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.